أنت لما تصير داعية إلى الله وصادق اطمئن تقدر تغير العالم، وأنت تقدر تصير. خلي نفسك وقف المحمد وآل محمد. من يجيك غير محمد وآل محمد قل له والله تعذرني البضاعة خلصت، أخذوها أهلها، أخذوها، خالقني وسحبني إليه، وين أروح بعد؟ هاي هي. العبد لا يروح زايد الغير الله، أصلا لا يروح الغير الله، لأن ماكو غير الله. وين رايح العبد؟ الشهوات فانية، الدنيا فانية، الأموال خلصانة، الغرور منتهي، الشهرة رايحة، التكبر ما له قيمة، الرسميات حجاب. كان رسول الله يجلس وين؟ أدنى المجلس. يطب السائل يقول وين محمد؟ وين؟ كلهم يشابهون، قاعد حاله حاله، رايح حاله حاله.